أنا معجب كبير كتير كبير بألعاب الماس افكت وعالم ماس افكت الخيال العلمي. واحدة من الأشياء المفضلة من عالم ماس افكت هي سفينة النورماندي بكل النسخ الثلاثة، بس خاصة من الجزء الأول والثاني. واليوم بهالفيديو رح نستعرض ونحلل سوا نموذج سفينة السيربرس نورماندي SR2 من الجزء الثاني. معكم علي من Analyzed على يوتيوب. النموذج حجمه تقريبا 7 ب 17 مع ارتفاع 5 سنتيمتر ووزنه حوالي 160 جرام. مقارنة بالسفينة الأصلية من الجزء الثاني من اللعبة، هالنموذج بينجح بنسبة عالية جدا بإعادة خلق تفاصيل السفينة من خيار الألوان، تصميم الزوايا والخطوط الخارجية تم تصميمهم بدقة عالية، والشغل الدهان جيد جدا. الشارات، الأحرف والأرقام مصفطين تقريبا بدقة تامة، وما لاحظت أي نزيف ألوان جدي. ودهان الدوافع للمحرك من وراء طالع شكلهم كتير حلو وواقعي. كنت مفضل لو ألوان السيربرس أغمق شوي على أورنج مثل الجزء الثاني من اللعبة، بس مع هيك طالع شكلهم جيد. كمان تصميم السفينة جاي منحني على زاوية مرتفعة شوي تيعطي انطباع إنها طايرة بالفضاء. ما في نوافذ على الجزء الجانبي، بس بتصور حجم النموذج شوي صغير ليقدر يفرجي هيك تفاصيل دقيقة بشكل جيد. النموذج مش مصنوع لا من بلاستيك ولا من حديد، بس من مزيج بوليمر الريزن أو ما يسمى بمركب مادة الراتنج الصمغية، بس من جودة عالية بيعطي النموذج متانة وقدرة على إظهار هالتفاصيل الدقيقة على السفينة. وعلى الرغم من إنه النموذج بيعطي إحساس إنه متين وإله تقله، بحس إنه ممكن ينكسر من أي وقعة شوي عالية أو قوية. قاعدة النموذج للسفينة تصميمها بسيط ومش معقد، وهالشي أنا بقدره لأنه بخلي تركيزكم على السفينة نفسها، وهو المكان اللي لازم يكون التركيز عليه أصلا. ومن تحت في كلام عن دارك هورس، بايووير، العلامة المسجلة وهالكلام اللي أكتريتنا ما بيقرأ. وبإمكانكم فصل أو تركيب القاعدة إذا بدكم تستعملوها أو لا. ملاحظة عجبتني وجديرة بالذكر إنه التعبئة والتغليف كتير مليح. النموذج محمي بفلين تخين بيوفر حماية بشكل جيد عند الشحن أو إذا البوكس وقع. وأخيرا خلوا بالكم إنه هاي مش لعبة، أولا لأنه ممكن تنكسر بسهولة إذا أسيء استعمالها، وثانيا والأهم من هيك لأنها قطعة جمع أو كولكتر بيس، وهالشي بقلل من قيمة هالنموذج الرائع. عن جد بكره لما يصنفوا هالقطع كألعاب أطفال على مواقع البيع. خلاصة وبتحليل الشخصي، هالنموذج لسفينة السيربرس نورماندي SR2 من إنتاج دارك هورس بعيد خلق شكل وتصميم السفينة من الجزء الثاني من ماس افكت بإخلاص ودقة عالية وبجودة تصنيع جيدة جدا. كنت بتمنى لو كان حجم النموذج شوي أكبر، وإذا بتطلعوا عن قرب أو بدكم تدقروا وتكونوا بيكي رح تلاحظوا شوية عيوب صغيرة هون وهون، بس بنفس الوقت ما بعتقد انه فينا نطلب او نتوقع اكثر من هيك من نموذج حقه بوقت هالفيديو بيتراوح بس ما بين 25 و 35 دولار امريكي. انا عن نفسي كتير حبيت هالنموذج، وبعتقد انه رح يكون اضافة رائعة لمجموعة اي كولكتر او اي معجب بالعاب وعالم ماس افكت. شكرا على مشاهدتكم. اذا حبيتوا هالفيديو وكان على ذوقكم بليز اعطونا لايك، ومش غلط كمان تشتركوا بالقناة بالضغط على زر السبسكرايب تحت للمزيد من هالفيديوز، وتابعونا على تويتر وإنستغرام، ومنشوفكم المرة الجاية إن شاء الله.